هلا والله حبايب، شلونكم؟ شخباركم؟ اموركم؟ اليوم راجعيكم فيديو جديد، وهو الفيديو صيد طائر الدراج وصيد السمك. لا تنسونا باللايك والاشتراك وتفعيل زر الجرس، وان كان ما مشترك بالقناة خلي يشترك بالقناة، وان شاء الله راح انزلكم فيديوهات جديدة تنال اعجابكم. والسلام عليكم. هاي ابو حوراء ذابحها. ديج ما شاء الله بعد الجمال مالته. عاشت ايدك يا ابو حويره. هذا هو. طبعا انا جاي امشي بالستوته بعد ما نازل مشغل الكاميرا وهو طب. شوفوا تلهب الديج. والله الستوته بعدها مشتغله. شوفونا يا شباب، هيثم راح ديش، راح علي الجابه وجه. شوف البعد مالته ايش قد. انتظرونا راح اوقف المقطع على ما يوصل. هذا ابو حويره جاب الديج. والله نثي الديج ابو علي وصل يم شو اسمه شرد. ما شفت الديج وما شفته. والله وين ارفعه؟ كفو منك ابو حويره. راح اذبح لكم اياها، هي مذبوحه. هي مذبوحه. ذابحها شوفوا. ربك كريم ولا يوشي الجودة، ما دام رزقك بالسما لا تحتار، لا تخلي عينك بالسهر معقودة، لا تطرق أبواب البشر وانت تشوف بيبانهم عن حاجتك مسدودة، ولا تشكي حالك إلا يمراع الحال، ناجي العظيم الما خلف بوعوده، حاشاك ربي حلمك ويا مغناك، ما ضاقت إلا ورحمتك موجودة، أذنبت أدري وانت غفار ذنوب، لكن طشاشي ما طرح محصوده، ورحمن أدري لكن بقلب الخوف، لا روح من يم رحمتك مطرودة، عفرت وجه بطاعتك وانت تشوف، شي أدري أيام العمر معدودة، واقف على متون التعب والأحلام، دلت عزيز وخلصت باروده. هاي أول استفتاحية. هاي نثيم مايه. شباب هنا علاوي راح يذبكم السلية. تعال هنا علاوي. ها شط الدجيلي. ايش عظم. انتظرونا خلينا نشوف شو طلع لكم شباب. طلع لكم اثنين. راح يصعد فوق. شباب يعني راح يدوس ليش يطيح. انا طاح اموت من الضحك. قوة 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 شمر السلية. كفو. عليها تنزل على راحتها. هاي كم يسحب السلية وخلينا نشوف شو يحصل. ما شاء الله حصل له سمكات. شلون حمد؟ عافية عافية علاوي عافية. صايده. هذه اثنين ما ثلاثة. شوفوا شباب السمشات صادم علاوي. اوقف علاوي. هاي وحدة، هاي الثانية. جوا جوا. وعندنا جوا سمشات همين. هذا واحد جميل. هذا واحد. هذا يسمونه نغر شبوط. ان شاء الله بيها. صايده نعم. خير من الله. الله سمكة حرة هاي. حرة هاي اليوم. ايه شبوط. اثنين مو واحدة. هذا شبوط وهاي برزمة. ايه وراك وراك. ليش بعدت؟ وراك. راجلها. شباب خلينا نشوف اليوم وش يجيب لكم اليوم من سمك. ادعوا له ادعوا له خليه يصيد لكم سمك. سمكة واحدة. السلام ورحمة الله. راوح بيها علاوي جرها على كيف. ما شاء الله صايده. جيبها حمريه. جبتها بالماء وشفتها حمريه. الحمريه معدله. شباب هنا علاوي راح يذب بكم السليه. تعال هنا علاوي. ها شط الدجيلي. هيك على الظلمه. انتظرونا خلينا نشوف شو طلع لكم شباب. طلع لكم اثنين. يلا صعد فوق.